السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم طريقة فلاجة، يعني طريقة اليوم عندي طريقة لكم كيف تسوي حسابات وهمية لا نهاية. كل ما عليك تحتاج هذا الناسخ، هذا الناسخ تكتبه بالمتجر، هذا ناسخ هنا تكتب بالمتجر، تكتب ناسخ، هاي يطلع لك هواي ناسخات، هاي يطلع لك هواي ناسخات، تظل تدور بيه، او تكتب اسمه. هذا وين اسمه؟ هذا مثل ما تشوفون هذا اسمه. ورا ما تنزله تيجي الطريقة اخر، تيجي شلون؟ تيجي تطب عليه، تنطي هاي الزائد اضافة، تنطي اضافة، تنزل الفيس لايك. لا تدور هنا، هذا وين الفيس لايك، تضغط عليه، تنطيه حسنا، تنطيه سماح، سماح بداية. ورا ما انطيته بداية كالتالي الطرق راح يفتح، تنطيه انشاء حساب. هسه راح تقول لي منين راح اجيب البريد وجهازي من اسوي بيه اكثر من بريد راح ينحظر. تجي كالتالي تدخل على التلي، مستحيل ما عندكم احد اللي تلي، تجي تضغط في البحث، تكتب هذا الاسم، اي هذا مثل ما تشوفون FAKE مالي. ورا ما بحث عليه تدخل طب تنطي start، راح ينطيك بدء، وتنطي هاي جيم، راح تدوس على هاي، تنطي هاي، تدوسي هاي اول وحدة، تنطيها هيج، راح يعطيك خيارين نفس ذني، انت اي واحد تضغط عليه صحيح. تضغط على اول، تنطي هيج، تنطي نسخ، بس تدوس عليه تلقائيا هو ينسخ. تجيبه هنا، تنطي الصدق، تنطي التالي، تنطي الرمز، راح يدزولك رمز عليه، ترجع لي ورا تنتظر يدزولك الرمز، ثواني ما يطول يدزولك رمز، وتقدر تسوي أكثر من 100 حساب على هذا، بس تنطي هاي نفس هاي. هذا الرمز مثل ما تشوفون وصلنا، نكتبه 420653 653، تنطي التالي، تلقائيا يقول لك ادخل اسم المستخدم. انت عندكم اسم مستخدم، اسم مستخدم مثل هاي راح اخذ هذا، كلمة مرور، سوي كلمة مرور. ورا ما سويت كلمة مرور تنطي متابعة ومزامنة جهة الاتصال، تنطي هيج، تنطي ميلاد، تسجل ميلاد كنت تاريخ قديم جو بالالفينات، تنطي التاريخ تلقائيا لهاي، تنطي التالي، هاي يقول لك هذا المستخدم يوزرك. تنتظر يحدث. ورا ما فتح تنطي إضافة الصورة، انت تنطي إضافة الصورة، تنطي حفظ، طلعت بعد يمك، تنطي التالي. لا تقدم أي دقيقة من الهاي، لأن لا تقدم دقيقة تفوتك. تنطي هيج، تنطي إضافة النوب حساب عادي، تقدر لك صلاحية تنطي النوب إضافة حساب، تقدر تسوي كل إيميل. هسه مو سويت هذا الحساب، تقدر تضيف وراه هيج مثل هيج إضافة إنشاء حساب قبل، هذا تنطي رقم يوزر بدل ما مستخدم هيج مال، تقدر تسوي من الواحد للست حسابات. تقف تروح تنسخ، تطلع هيج تنسخ، تدخل على ناسخ تنسخ غيره، تنطي ناسخ تنسخه النوب كالتالي. تريد تجدد الطريقة سويناها بالبداية، تنطي بداية اعلان، الاعلان بس يجي هيج، تنطي اغلاق كالتالي. مسويتها تروح تجيب ايميل، هذا تجيب ايميل هيج، لا غلط، تستوي ثانية وحدة، دوس اول وحدة تنطي هاي اي وحدة، ثانية وحدة بكيفك اللي يعجبك، تنطي رسخ، تنطي انشاء، تنطي هيج كذلك، تنطي رمز، يوصل الرمز ثواني يوصل. وصل الرمز 378، 378449. تنطي الثاني 490، 490. تنطي التالي اسم المستخدم، تنطي بكيفك. كلمة مرور، تسوي كلمة مرور قوية. تنطي مزيد، تنطي ميلاد، تنطي بكيفك، تريد تغيره أو ما تغيره، اللي يعجبك. أنا أحب أغيره كالتالي. وهاي طريقة ناجحة، تقدر تسوي أكثر من 100 طريقة، أكثر من 100 حساب باليوم. وإذا تريدون برنامج رشق، يعني هو تدخلون بيه حسابات وبمتابعين ثابتين، بس اكتبوا لي بالتعليق. تنطي إضافة الصورة. ورا ما انطيته إضافة الصورة، طيب التالي ضاف لك الحساب. نعطي إضافة كالتالي. ضافت. هنا من تجي انشاء حساب، ورا هذا تنشئ خمس حسابات تقف، تروح تكرر تضيف النوب، انا تنسخ لك انستا لايت، تنسخه وتسوي حساب جديد. دير بالك من تكرر، من تصل ذني، من تنشأ ورا خمس حسابات، ورا ما اول ما ورا ما تنشأ راح ينحظر حسابك قبل، يعني اي حساب تسويه ينحظر، لازم تنسخ من جديد. ان شاء الله الطريقة واضحة، ان شاء الله التوفيق لكم الجميع يا رب.